سلام الإخوان، سلام الأخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة هذا rideau مبرة ما تيتحببش وما تيدخلش الشمس، مبرة راه زوين بزاف، فيه جوج القطع في ال paquet. العبار ديالو راه 32 على 140 في القطعة. بالنسبة لثمن الجملة راه 150 درهم ابتداء من 10 البياسات. حنا راه تنتواجدو في مراكش، تنديرو التوصيل في المغرب كله، تنصيفطو في 6 ايام الارساليات. هاد اللوينات راه متوفرين. بالنسبة للفوطة راه ال paquet فيها 4 البياسات اللي فيها 4، العبار ديالهم 40 على 70. الثوب ديالهم راه قطن تينشف مزيان. بالنسبة لثمن الجملة راه 80 درهم ثمن الجملة. تيجيو في هاد l'emballage ديالهم تيكونو 4 البياسات. بالنسبة لهاد ليزار، ليزار تاع الطرز الحساب فيه 4 البياسات، فيه جوج مخاد وليزار وفيه المزود. الثوب ديالو راه زوين. وبالنسبة لثمن الجملة راه 180 درهم ثمن الجملة، كاع الأنواع راه متوفرين. بالنسبة للفوطة تاع الدراري الصغار، بالنسبة للفوطة تاع الدراري الصغار متوفرين كاع هاد اللوينات، راه تتنشف مزيان. وبالنسبة لثمن الجملة راه 55 درهم دايرة ثمن الجملة. بالنسبة لهاد ليزار، هاد ليزار بلاستيك بلاصة وحدة، الثوب ديالو راه قطن تيمص العرق.